أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. تجمعهم على كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله. فننقل إليكم تحيات إخوانكم في مكة المكرمة والمدينة النبوية المنورة ودعواتهم الصالحة لإخوانهم في مدينة برمنغهام، ولا سيما للقائمين على هذا المسجد الشيخ تصور الحق والإخوة العاملين معه الذين أسهموا في بناء هذا الصرح الإيماني العتيد وهذه القلعة الإيمانية التي تنطلق منها العقيدة والإيمان والخير وتقام فيها الصلوات وتنطلق منها الدروس العلمية لتحفيظ كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلجميع الحاضرين هذا الجمع المتميز المبارك نحن مبتهجون وسعداء غاية السعادة بهذا اللقاء الإسلامي الكبير في مدينة برمنغهام في افتتاح هذا المسجد المبارك، مؤملين أن يكون هذا اللقاء لقاء تاريخيا تحفه معاني الرحمة والمودة والأمن والأمان والسلام للناس جميعا القاطنين في هذه البلاد، الذين نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياهم إلى ما يحبه ويرضاه. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الإمام علي رضي الله عنه وفاطمة الزهراء والحسن والحسين وذرياتهم آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل عقيل وآل جعفر. أهل السنة والجماعة هم أولى الناس بآل بيت رسول الله عليه الصلاة والسلام، فهم يحبونهم ويوالونهم ويحبون سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وآل البيت وسائر الصحابة رضي الله عنهم. فأمير المؤمنين علي بن أبي طالب ابن عبد المطلب الهاشمي القرشي الذي ولد قبل البعثة ب10 سنين وكان أول من أسلم من الفتيان، وهو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال له النبي عليه الصلاة والسلام: ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى غير أنه لا نبي بعدي. وكان رضي الله عنه من أصحاب العلم والفقه في الدين ومن أهل القوة والشجاعة في الحق. بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل خيبر داعية إلى الإسلام وفاتحا لها، قال: إنك تذهب إلى أهل خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فأصبح الناس يدوكون ليلتها أيهم يرجو أن يعطاها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أين علي بن أبي طالب؟ فقالوا: هو يشتكي عينيه. فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فبصق في عينيه فبرأت كأن لم يكن بها وجع، ثم قال: انفذ على رسلك وادعهم إلى الإسلام، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. حقيقة أن برمنغهام اليوم تعيش فرحا عظيما وفتحا كبيرا في افتتاح هذا المسجد، ونؤمل فيه إن شاء الله الخير العظيم. فأهل برمنغهام الحقيقة زندباد زندباد أهل برمنغهام ومسجد علي بن أبي طالب زندباد، والشيخ تصور الحق زندباد، والحاضرون جميعا زندباد. وفق الله الجميع لكل خير. ومكة المكرمة والمدينة المنورة زندباد زندباد زندباد. وصلى الله على محمد وآله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जो आप लोग जिस प्यार और मोहब्बत के साथ यहाँ पर हाजिर हुए और जिस अकीदत और एहतराम के साथ आप लोग तशरीफ फरमा हैं, उसके लिए आपका भी शेख ने शुक्रिया अदा किया और कारी साहब का भी अपनी ज़बान में जो शुक्रिया अदा किया उसके तर्जुमे की तो ज़रूरत नहीं होगी, जो सब आप समझ गए।
Message TV. This is your channel. This is your channel.